هاي الوقفة كثير مهمة، لأنه اللي شفناه امبارح كان كثير بذكرنا بالحرب اللبنانية. هيدي الثورة سلمية. بدنا وحدة وطنية، بدنا وحدة وطنية، وبدنا نعيش بسلام، بدنا نعيش بسلام، إسلام ومسيحية. سلمية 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 سلمية. والله ما بتتكرر، صلنا على طول، نحن اهل، نحن ولاد منطقة وحدة، مرة شي مرة وراح. نحن شعبك هون، نحن شعبك هون. في جروبات مش معروف قرعة بيا من وين. إذا ما بتعرفوا مصادر غلط ما تفوتوا عليها وما تعملوا repost لأي خبر بيأجج الطائفية، حتى لو كان مزبوط. نحن صرنا أوعى مسؤولين، أوعى من قبل. الإشاعات ثم الإشاعات. تصوروا انه هلا هي حرب، هي هي وتبرهنت وانفضحوا، عملوا كل شيء فيه، هلا عم بيصير حوالينا ما عم بيقدروا يفرقونا ما عم ولا بيقدروا. شغلة. يا زعيم ويا زعيم، هيدا الشعب مش غشيم. راجع متحلي واخضر اكتر ما كان، راجع راجع يتعمر، راجع لبنان، راجع متحلي واخضر اكتر ما كان. أنا خريجة الحرب اللبنانية وبعرف شو يعني إنه الواحد ما يقطع من شارع لشارع، وإذا نحن النسوان ما وقفنا هيك وقفة لكان مين بده يوقف؟ الشباب اللي بالشارع اللي الأدرينالين تبعهم بيكون كتير عالي ومش قادرين يضبطوا حالهم، لا نحن قادرين نضبط حالنا وقادرين نوقف هيك وقفة.